حتى الدفن اعترض عليه بالنجف. وين يدفنونك؟ كل من منطقته لين قتلنا موتنا، ما جاي نشوف اهلنا. 500 توديك، 500 ترجعك، تموت بالبطحه، تموت بالديوانيه، بين كربلاء وطريق النجف تموت. نريد فتوى من اقرب مرجع يقول عمي دفنوا مناطقكم، حال ايران، لبنان، كردستان الغربية، كل الكره الارضية. على عيني وعلى راس الامام علي، بس ما راح الامام علي ما يرجع المزروف. من الاخير اقول لك. ما رايك باللي يقول حسين شمال؟ اخونا حسين لا مرجع هو ولا عالم من العلماء. اطلب من المراجع قلت. ولا مفتي. هذا يعني نعم فيها فتوى دفن؟ لا روايات موجودة. راح تقول لي تجي باخره بالليل تنقل؟ اقول لك نقلونا بالسريع كتلنا، ما ظل واحد ما مات. قصة بقصة صهاريج. انت تدفن وين؟ بالرمال؟ شنو يعني؟ يعني ها؟ تدفن روحك بالرمال ما يسوي شيء. انا اقول لك شوف هسه انت وين منو عمله؟ انت وين يدفنونك؟ انا تقاليد انا وين ما كان، وين ما مثل خيز يدفنوني. والله بالبصرة يم الحسين اثار. انت تقول العالم، تقول العالم بدفنكم من منطقته، وانت دائما مو منطقته عزيزي. يعني انت ايران، هاي ايران 90 مليون شيعي. نعم. ما يدفنون، انا يقدرون يعبرون، كل شيء يعبرون يوميا، مو يعبرون 5 ملايين. نعم. اذا عندهم فتوى ابوي يموت ودون النجف. كل من اعماله. شوف انا شو اقول؟ انا اقول مثلا ابو الديوانيه خليه يدفن هناك قريب، ابو الحلة خليه يدفن، ابو كربلاء خليه يدفن، ابو النجف خليه يدفن، ابو بغداد خليه يدفن. احنا قضينا بالبصرة، هذا تو وزير النفط ودى ابوه، رجع مرته اخته وبنته ماتوا، احنا تكتلنا على ابوه والله هناك ما يسوي شيء هناك الامام حقكم، كل شيء انت وعملك. تشتغل بالفايز ينعل والد والديك بالقبر. ماكل حرام، ماكل حق اليتامى، مو الامام علي، الرسول ما يشفع لك. تنايم منين جايبين هالكلاوات؟ ماكو اي شفاعة للمجرمين. الله. اي ما اعترف انا بهاي الشغلات كلها. والله انت وعملك لا تطون مجال، ادفن بالنجف والله يحمي علي يحميك، معناته روح سربت 40 سنة براحتك العب خمسات، والنوم الامام علي هاي فراره، هاي تخليك ما تمشي عدل بالحياة. الامام علي جانا حط لنا سكة، عرفنا الحلال والحرام، ودلانا الاخلاق والدين والمذهب والشرف والعفة وكلهن علمناهن، والثورة، وننتظر على الفاسدين، ما قال لنا مو تعالوا يمنا ونحميكم، ماكو حماية. شيخنا شنو رايك بهالكلام؟ الشفاعة شكل والاعمال شكل. عندنا مجال حسين؟ ربما 20% كلامه صحيح، يعني لكن مو بهالطريقة. يعني كذب حسين؟ لا يريد، لا يريد هناك تجارة مادة هنا ومقابر وما يورد والمثل مليونين ونموذجيه. الشيخ شنو دفان؟ الامام علي الشكل يا الشيخ، الامام علي الشكل والواقع شكل. اي شيخنا؟ يعني ما عنده كلام. يا اعطي مجال خلي يسولف. والله ما عنده كلام. مجال. الشيخ انا والله اخاف تاجر ما يورد هناك يعني. عمي ايش عنده الشيخ رجال ما يداوم. لا انت يعني في بالك انا في بالي بدي اشوف تجارة بالنجف. لا تفضل غير بقعة على وادي السلام. هذا دسه العسل اللي يسمونه السم بالعسل. انا ضد اقول لك موتنا، انتهينا السريع كلانا، عندك حل؟ سوي لي طيارات. انت جيب طيارات تقول لي نموت نقول طيارات. ليش ما مجال يسولف الزلمة؟ طلع مجال. يا بس سد حقك يا اخي. شيخنا ما رايك بتعليق حسين الشعماني؟